ولكم وتاليها وياكم، ولكم كنتوا دمبكشية ومشرفين يمي، هسه صرتوا ملاجة بفضل الله وبفضل زعيم الله يطول عمره، وهم ما خلصت مشركم، ولكم وتاليها وياكم. عايزين احنا شو نسوي؟ لا ما مسوين شيء، صايرين ملايكة الرحمة، توكلون المهابيل كباب ومسؤولكم ولمني مقضيها قسطاوي. كان يكون هيك، اطلق سراحنا واجيب لك نفر كبار. عريف الوالد، اظن هذه رشوة. ولد الشرطي شنشول، المادة 444 من قانون السلك، شنو؟ قلت تاهت علينا. المادة 444، ولكن المادة 444 من قانون السلك تقول إذا قدم متهم لعريف نفر كباب بهذه الحالة تكون رشوة. أما إذا، شوف أخ المتهم ركز على أما إذا قدم متهم إلى عريف شرطة نغل من نفر كباب بهذه الحالة تكون غير رشوة. خوش، كان اجيب لك نص نفر. وغز الغلط نمر ليلى، احنا ايش حكينا ولك؟ عريف الوالد قصده انتم تجيبون نفر، لكن هو راح ياكل نص. كان يكون هيك، النص الاخر يضم على جهة الاخرى. او حمس حتى حمس. وحمس حتى حمس، النص الباقي الي. وبهذه الحالة أن كن لا ولد الشرطة شيشول ولا أنا قد تجاوزنا على نصف المادة 444. هاولك شو رديت؟ عريف وروح اخوي مسعد يكسر باب القلب. يا الغاوي وداعتك انت، هسه لو شوفه ينكسر قلبك عليه. اها، كان ما انكسر خاطرك على ولد الشرطة شنشول. شنو يا عريف شلتاغ، ما تقول لي شنو سالفتك؟ عطوه وطيت، بعد ما تقول لي شو تريد؟ اقول لك انت شلون تدش علي من غير ما تطرق الباب؟ ياهو تطرق الباب شنو؟ عارف شلتاغ رحمه لابوك، هذا الزلمة الشرطة اول ايش كبره ايش قده، صار له ساعة يتوسل بيك على مود ادخل عليك ما رضيت، هسه دخلتي على طرقه الباب، لو طارقه من زمان مو احسن لي. يا واد منو؟ الغيوي. منو؟ خويا. ابو حميد. خويا. مرخصتك حميد. خويا. ولا صدق كذب. خويا. يا ابو حميد لزمتني على كيفك، تعال اخوي. وصلتك شو اخوي؟ احكي عين. هلا اخوي، والله شو عيونك مزورقه؟ شنو؟ عيونك مزورقه. مزورقه، جاوك شخيلي شو يجيب لنا غير تزورك؟ زلمة متعافي وروح ابوك وما حد يقدر له. لو انا منك اشتكي علي. اي تروح بوجهك المصرفية وتقدم دعوه بمديريه الشرطة، يقول لك المدير كلش ممتاز. زين، وانا ومشيعل شهود. شنو؟ اقول لك كنتم شفتوا من الطلابه حتى تشهدون. شاكل هذا التبربل وما شفنا شيء، لا احنا وياك. زين يلا خلينا نمشي. يلا حتى نلحق على المدير. يلا يا حميد يا اخويا يا مشيعل يا ابويا يا غيوي يا ابويا يا.